درك دی فاغتسلي وصلي فغسل وكا وصلي منذ وكا فكان سلاسي فكانت قال يشوي فكانت تغتسل بأدي غسل كوري في مرتل ملغنكي أو دالغن سكموري في حجرة غفكها تجيب شموري غوف كمراكي زينب ولا داغيب كمراكي ولا حتى ترديفوا لتعالوا شرابانا يسولي كمرة قدام السوار دي وينغا الماء فرمبو باندي فكان سلاسي دلته أمي حبيبة رضي الله عنها رسول الله دا وویلې چې اغتسلي فصلي څوک وکړه غسل وکړه بیا څوک وضو وکړه د رسول الله مقصد دا و چې یو ور غسل وکړه بیا خپل څوک وځه او د سره منځونه کړه دې دا وکړه نو ولې ځان مازه تاسو غسل دی ولا باندې غسل وبه حدثنا أحمد بن صالح قال حدثنا عن بسية قال حدثنا يونس عن ابن شهاب قال أخبرتني عمرة بنت عبد الرحمن أخبرتني عمرة بنت عبد الرحمن عن أم حبيبة بهذا الحديث قالت عائشة قالت تغتسل لكل صلاة. وبه حدثنا يزيد بن خالد بن عبد الله بن موهب همداني قال حدثني الليث بن سعد عن ابن الشهاب عن عروة بن عائشة قال بهذا الحديث قال فيه فكانت تغتسل لكل صلاة. قال أبو داود قال القاسم بن مبرور أبو داود رحمه الله اختلاف السندو اختلاف المتون بياني فنمويك بخالفة توازن وبنمويك بسوء عن يونس عن ابن الشهاب عن عمرة عن عائشة عن أم حبيبة بنت جحش وكذلك روي معمر عن الزهري وكذلك روى عن معمر عن الزهري عن عمرة عن عائشة وربما قال معمر عن عمرة عن أم حبيبة بمعناه. وكذلك رواه إبراهيم بن سعد وابن عيينة عن الزهري عن عمرة عن عائشة وقال ابن عيينة في حديثه ولم يقل أن النبي صلى الله عليه وسلم أمرها أن تغتسل. وبه حدثنا محمد بن إسحاق المسيبي قال حدثني أبي عن ابن أبي ذئب عن ابن الشهاب عن عمرة بنت عبد الرحمن عن عائشة قالت إن أم حبيبة استحيزت 7 سنين فأمرها رسول الله صلى الله عليه وسلم إن تغتسل فكانت تغتسل لكل صلاة. وكذلك رواه الأوزاعي أيضا قال عائشة فكانت تغتسل لكل صلاة. وبه حدثنا هناد بن سري عن عبدة عن ابن إسحاق عن الزهري عن عروة عن عائشة قال إن أم حبيبة بن جحش استحيزت في عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم فأمرها بالغسل لكل صلاة وساق الحديث. وقال أبو داود رواه أبو الوليد بن طيالسي وقال ولم أسمعه منه عن سليمان بن كثير عن الزهري عن عروة عن عائشة قال استحيزت زينب بنت جحش فقال لها النبي صلى الله عليه وسلم اغتسلي لكل صلاة وساق الحديث. قال أبو داود ورواه عبد الصمد عن سليمان بن كثير قال توزي لكل صلاة. وقال أبو داود هذا وهم من عبد الصمد وبه حدثنا عبد الله بن عمر بن أبي حجاج من أبو معمر قال حدثنا عبد الوارث عن الحسين عن يحيى بن أبي كثير عن أبي سلمة قال حدثني زينب بنت أبي سلمة أن امرأة كانت تهراق الدم وكانت تحت عبد الرحمن بن عوف أن رسول الله صلى الله عليه وسلم أمرها أن تغتسل عند كل صلاة وتصلي. وأخبرني أن أم بكر أخبرته عن عائشة قالت إن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال في المرأة ترى ما يريبها بعد الظهر إنما بعد الظهر إنما هي أو قال إنما هو أو قال عروق. قال أبو داود وأود في الحديث ابن عقيل أمران جميعا قال إن قويت فاغتسلي لكل صلاة وألفا جمعي كما قال القاسم في حديثه. وقد روى هذا قول عن سعيد بن جبير عن علي وابن عباس باب من قال تجمع بين صلاتين. وبه حدثنا عبيد الله بن معان قال حدثني أبي قال حدثني شعبة عن عبد الرحمن
بن القاسم عن أبي عن عائشة قالت استحيزت أمرت على عهد رسول امرأة على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم فأمرت أن تعجل العصر وتؤخر الظهر وتغتسل لهما غسلا وأن تؤخر المغرب وتعجل العشاء وتغتسل لهما غسلا وتغتسل صلاة الصبح غسلا. فقلت لعبد الرحمن عن النبي صلى الله عليه وسلم فقال لا أحدثك إلا عن النبي صلى الله عليه وسلم بشيء. وبه حدثنا عبد العزيز بن يحيى بنت وبه حدثنا عبد العزيز بن يحيى قال حدثنا محمد بن سلمة عن محمد بن إسحاق عن عبد الرحمن بن القاسم عن أبي عن عائشة قالت أن سهلة بنت سهيل استحيزت فأتت النبي صلى الله عليه وسلم فأمرها أن تغتسل عند كل صلاة. فلما جهدها ذلك أمرها أمرها بأن أمر كان تديبا يحتاج معلومة ده صلاة شد وحال مذهب فرض غسل استحباب ده منسوخ سنة لغبادي بيرتولي تتجمعوا قضايا كده زون العصر بحاجة أساسا أن تجمع بين الظهر والعصر بغسل والمغرب والعشاء بغسل وأن تغتسل للصبح. قال أبو داود رواه ابن عيينة عن عبد الرحمن بن القاسم عن أبي قال إن امرأة استحيزت فسألت النبي صلى الله عليه وسلم فأمرها بمعناه. وبه حدثنا وهب بن بقية أخبرنا خالد عن سهيل يعني ابن أبي صالح عن الزهري عن عروة بن زبير عن أسماء بنت عميس قالت قلت يا رسول الله إن فاطمة بنت حبيش استحيزت فلم تصلي. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم سبحان الله إن هذا من إن هذا من الشيطان لتجلس من مركن فإذا رأت سفرة فوق الماء فلتغتسل رسول الله فلتغتسل للظهر والعصر غسل واحدا وتغتسل للمغرب والعشاء غسلا واحد وتغتسل للفجر والغسلا واحد وتوزأ بما بين ذلك. وقال وتوزأوا فيما بين ذلك. قال أبو داود رواه مجاهد عن ابن عباس لما اشتد عليه الغسل أمرها أن تجمع بين صلاتين. قال أبو داود رواه إبراهيم عن ابن عباس وهو قول إبراهيم بن خيعي وعبد الله بن شداد. باب من قال تغتسل من طهر إلى الطهر. وفي حدثنا محمد بن جعفر بن زياد قال أخبرنا محا. قال حدثنا عثمان بن أبي شيبة قال حدثنا شريك عن أبي قيظان عن عدي بن ثابت عن أبي عن جدي عن النبي صلى الله عليه وسلم في المستحاذة تدعو صلاة أيام أقرأها ثم تغتسل وتصلي والوضوء عند كل صلاة. قال أبو داود أو زاد عثمان وتصوم وتصلي. وبه حدثنا عثمان بن أبي شيبة قال حدثنا وكيع عن الأعمش عن حبيب بن أبي ثابت عن عروة عن عائشة قال جاءت فاطمة بنت أبي حبيش إلى النبي صلى الله عليه وسلم فذكر أخبرها قال ثم أغتسل ثم توازن لكل صلاة وصلى. وبه حدثنا أحمد بن السنان قطان أواسطي قال حدثنا يزيد عن أيوب بن أبي مسكين عن الحجاج عن أم كلثوم عن عائشة في المستحاذة تغتسل تعني مرة واحد ثم توازى إلى أيام أقرأها. وبه حدثنا أحمد بن سنان قال حدثنا يزيد عن أيوب بن أبي العلاء عن أبي شبرمة عن امرأة مسروق عن عائشة عن النبي صلى الله عليه وسلم مثله. قال أبو داود حديث عدي بن ثابت وأعمش عن حبيب. وأيوب بن أبي العلاء كلها ضعيف على لا تصح ودل على
لا تصح، ودلوا على ضعف حديث عن الأعمش عن حبيب هذا الحديث. وقفوا حفص بن غياث عن الأعمش، وأنكر حفص بن غياث أن يكون حديث حبيب مرفوعا، وأوفقه أيضا وأثباتا عن الأعمش موقوفا على عائشة. وقال أبو داود روى أبو داود عن الأعمش مرفوعا، أوله أنكر أن يكون في الوضوء عند كل صلاة، ودل على ضعف حديث حبيب هذا أن رواية الزهري عن عروة عن عائشة قال فكان تغتسل لكل صلاة في حديث المستهادة، وروى أبو القيزان عن عدي. أنا عدي بن ثابت عن أبي عن على عمار مولى بني هاشم عن ابن عباس، وروي عبد الملك بن ميسرة وبيان ومغيرة وفراس ومجالد عن الشعبي عن حديث قمير عن عائشة وزن لكل صلاة، ورواية داود وعاصم عن الشعبي عن قمير عن عائشة تغتسل لكل يوم مرة. وروي هشام ورواه هشام من عروة عن أبي المستحاضة وتوضأ لكل صلاة. وهذه الحديث كلها ضعيفة الحديث قمير إلا حديث قمير، والحديث عمار مولى بني هاشم، وحديث هشام من عروة عن أبيه، والمعروف عن ابن عباس الغسل. باب من قال المستحاضة تغتسل